في فيديو النهارده لو عندك أي نوع فراخ هتقدري تعملي بيه الوصفة بتاعتنا بتاعة النهارده. هنعمل مع بعض النهارده طريقة حلوة جدا للفراخ وطريقة جديدة. تقدري تعمليها بصدور الفراخ وتقدري تعمليها بالوراك بس وتقدري تعمليها بالفرخة الكاملة. تعالي بقى نشوف الطريقة مع بعض. أنا النهارده هعملها بفرخة كاملة. جبت هنا حلة وحطيت فيها مية مغلية ونزلت عليها ببصلة وورق لورا وحبهان وقرفة. عود من القرفة بيديها ريحة حلوة جدا، ومعايا كمان شوية من الفلفل الأسود، وهظبط طبعا الملح. جبت هنا بقى الفراخ وغسلتها وكويس قوي بالدقيق والملح والليمون. دي كانت فرخة الا ربع وسبتها بقى تتسلق زي ما انتوا شايفين كده. تقدري طبعا تعملي الكمية اللي انت عايزاها. تعالوا بقى نعمل البشاميل الخطير المختلف تماما تماما عن اللي احنا متعودين عليه. معايا هنا كيلو من الحليب، يفضل طبعا ان هو يكون حليب طبيعي، ومعايا كمان رشة من جوز الطيب وشوية من الفلفل الأسود، ومعايا كمان بصوا كل اللي انا هقوله ده ربع معلقة صغيرة، ربع معلقة صغيرة من البابريكا، وربع معلقة صغيرة من الكزبرة، وربع معلقة صغيرة من التوم البودر، وربع معلقة صغيرة من الزعتر، مكعب من المرقة بيدي طعم حلو جدا. وهظبط طبعا الملح. هقلب كل الخليط ده كده مع بعض، وبعد كده هنزل هنا بثلاث معالق ونص كبار من الدقيق مدوبهم في شوية من المية، وحطيت طبعا في الحليب معلقة ونص كبار من السمنة. ومعايا هنا بقى ليمونتين معصورين بيدوا طعم خطير للوصفة بتاعتنا النهاردة. ومعايا كمان ربع معلقة صغيرة من النعناع، وربع معلقة من الشطة اختياري. طبعا عايزة تستغني عنها مفيش مشكلة خالص. هنا الخليط بدأ يتقل معانا كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هو ده القوام بالظبط اللي انا عايزاه. يبقى انا قلت لكم تحطوا 3 معالق كبار ونص من الدقيق، حطي عليهم حوالي نص كوبايه من الميه. انا مش عايزه الخليط يكون متماسك قوي زي بتاع البشاميل. تعالوا بقى نشوف الخطوه اللي بعد كده. معايا هنا بقى مشروم. انا ما بغسلش المشروم يا جماعه، وعادي على فكره. عايزه اقول لك المشروم ما فيش مشكله لو غسلتيه طالما هتستخدميه في نفس الوقت. بس هنا انا مسحته بمنديل، ما فيش مشكله من اي تراب او اي حاجه. قطعته طبعا شرايح بالشكل ده. بعد كده اخدته بقى على صينيه وحطيت فيها شويه من السمن وشوحت كده المشروم بالشكل ده، ونزلت عليهم بشويه من الفلفل الاسود، وهنزل عليهم بربع معلقه صغيره من الثوم. هنا بقى بعد ما الفراخ بردت معانا فصصتها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده وشلت منها الجلد والعظم. وبعد كده نزلت عليها بقى بالمشروم، ونزلت عليها بكوبايه الا ربع من الذره المعلب بتجيبيه من اي سوبر ماركت. ونزلت بقى بالبشاميل بتاعنا اللي احنا عملناه، ونزلت بنص كوباية من الجبنة الموتزاريلا، ونزلت كمان بربع كوباية من الشوربة بتاعتنا بتاعت الفراخ، وقلبت الخليط ده كله مع بعضه بقى. وهحطه بقى في صينية فرن. في الوقت ده مشغلة الفرن على درجة حرارة 200. هحط طبعا الخليط بتاعنا في الرف اللي في النص، مش هياخد وقت طويل خالص علشان طبعا كل حاجة فيه مستوية. نزلت هنا بشوية كده من الجبنة الموتزاريلا. مجرد بس ما تبقبق كده معايا كده وتاخد كل حاجة تتمزج مع بعضها، هشغل عليها الشواية من فوق. وهنا كانت خرجت معانا صينية الفراخ بتاعتنا، مش قادرة اقول لكم خطيرة خطيرة خطيرة. طعمها تحفة. انا قدمتها مع رز ابيض مصري، تقدري تقدميها بقى مع بسمتي، تقدري تاكليها بالعيش برضو خطيرة. انا عايزاكي تجربي الوصفة دي بالطريقة دي. زي ما انا قلت لك لو عندك فراخ بايتة تقدري تعملي بيها، لو عندك صدور، لو عندك وراك. طبعا الوصفة دي تمشي معانا مع كل جميع انواع الفراخ. هستنى رأيكم في الكومنتات في فيديو النهاردة. وما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناة، وما تنسوش تشتركوا في صفحتي على الفيسبوك باسم ميادة كيتشن، واستنوني في فيديو جديد ووصفة جديدة إن شاء الله.